عصابة مال بنات قررن يسوون اخطر عملية سرقه بالتاريخ. تخيلوا وياي سرقن شاحنة كاملة مال كاكاو، ورب الكعبة سرقن شاحنة كاملة مال كاكاو. بس قبل انا بدي اسال الله كلكم تنجحون وتفرحون، بس اتمنى منكم هم تفرحوني وتسوون متابعه. خلونا نوصل 600 الف، والله ما ظل حيل شيء قليل وما تاخذ منكم ثانية واحدة بس. هاي باوروبا وتحديدا ببولندا اكو شاحنة كاملة مال كيت كات، اتوقع عرفتوها، هاي نستله كانت منطلقة حتى يوزعوها، ففجاه جت عصابة وباقت هاي الشاحنة وطلعت. واذا تريدون تعرفون يعني كم قطعه تقريبا باقوا اكثر من 413 الف قطعه، تقريبا سعرها مليون دولار هي والشاحنه كاملة. هواي راح يسالون شلون يعني شاحنة مال كاكاو تنباق، ادري هي شاحنة مال ذهب، شاحنة مال فلوس، مو منطقي قسما بالله. فاني قبل فكرت وقلت احتمال هواي انه البنات هن اللي باقن هاي الشاحنة، لان البنات يموتن على شيء اسمه كاكاو، حلويات، شوكولا، ما ادري شنو هاي السوالف. فما اعرف انا من يمي قلت هذا الشيء، لا خبر ولا عاجل ولا اي شيء، انا من يمي قلت البنات هن اللي يسوون عصابة وباقن هاي الشاحنة. انتم برايكم هل تشوفون كلامي منطقي لو لا؟ اكتبونه بالتعليقات.